في وباء حقيقي 70% من الناس بتعاني منه. وباء ملوش لقاح ولا كمامة ولا علاج. الوباء دوت بيكون جوه النفس، بيقتل النفس من جوه من غير ما انت حاسس. الوباء ده اسمه الوحدة. انت ممكن تكون وسط ناسك، وسط اهلك، وسط اخواتك، وسط حبيبتك، بس حاسس بالوحدة. حاسس اللي هما مش شايفينك، حاسس اللي هما مش مهتمين بيك اساسا. ده بيسموه الوباء الصامت. منظمة الصحة العالمية أقرت إن الفراغ بيأثر على الصحة الجسدية والعقلية بنسبة كبيرة جدا زي التدخين والسمنة بالظبط. والدكتورة جوليان هولت، أستاذة علم النفس وأستاذ علم الأعصاب في جامعة برغهام يونغ، قالت إيه؟ إن الوحدة لها تأثير على الجسم بمثابة 15 سجارة، وبتزود نسبة الوفاة المبكرة بنسبة 50%. فالمشكلة هنا انك مش لوحدك، المشكلة الأساسية انك بتحس انك لوحدك. برضو البروفيسور جون كاسيوبو طلع قال من جامعة شيكاغو ان الوحدة مش مجرد شعور، لا هي بتأثر في الجسم، حاجة بتتسجل في الجسم، وجهاز المناعة برضو بيتأثر بيها. موضوع كبير جدا لدرجة بريطانيا عينت وزيرة لشؤون الوحدة، وطلعت وصفت بأن الوحدة ديت، مرض الوحدة ده تهديد وطني بيهدد الصحة العامة كلها. مش فيك، المشكلة بإن العالم بقى خلاص بقى سريع التطور وسريع جدا، وحتى العلاقات بتاعت الناس أصبحت سطحية. يعني أنت تكون قاعد في وسط أهلك ووسط أصحابك ومفيش حد بيسألك أنت عامل إيه. طبيعي يعني كتير قوي تكون قاعد بالساعات مفيش حد مهتم بيك ولا عارف أنت بتفكر إزاي ولا دماغك فيها إيه، فبتحس إن أنت مدفون. الحل هنا اول حاجة انك تعترف بالمشكلة، اعترف بالشعور، ما تنكرش الشعور. قول انا عندي وحدة، انا حاسس بالوحدة. اول خطوة للعلاج النفسي هي الوعي، انك تكون واعي انك عندك مشكلة، ودي قوة مش ضعف. انك تقرر انك عندك مشكلة وضعف، دي في حد ذاتها قوة مش ضعف. انك مش ما بتهربش من المشكلة اللي انت حاسس بيها. تاني حاجة معانا هنا، اكسر الصمت اللي جواك. ازاي؟ انك كل يوم تبعت رسالة بسيطة لأي حد من أصدقائك اللي انت عارفهم، حتى لو كلمة صباح الخير هتفرق معاك جدا. يعني مجرد بداية، انت مش لازم تبني علاقة كاملة. يعني حتى الدكتور جون كاسيوبو قال ايه؟ ان العلاقات بتبتدي بخطوة صغيرة، ما تستهونش بيها. تالت حاجة، شارك في مكان فيه ناس شبهك.